كلمة الآن للسيدة النائبة المحترمة سعاد بولعيش. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسولنا الكريم السيد الرئيس، السادة الوزراء، السيدات والسادة البرلمانيون المحترمون. نتقدم أمامكم اليوم بمساهمة فريق العدالة والتنمية في مناقشة الميزانية الفرعية لقطاع التعليم والثقافة والاتصال. ففي مجال قطاع التربية الوطنية نسجل كل ما قامت به الحكومة من خطوات إيجابية وجريئة، في مقدمتها تقويم المخطط الاستعجالي وإبراز جوانب التقدم التي حققها، خاصة في مجال تحسين المؤشرات المرتبطة بتعميم التمدرس، في حين تبين بالملموس إخفاقاته في عدد من المشاريع الكبرى من قبيل تأهيل المؤسسات التعليمية وتحسين جودة التعليم والمردودية الداخلية، فضلا عن كونه لم يقدم الأجوبة المناسبة للإشكالات المرتبطة بتحفيز المتداخلين وتعزيز مسؤوليتهم وانخراطهم في مجال البنايات المدرسية. كما نثمن المقاربة الجديدة التي اعتمدتموها في إطار الخطة الاستراتيجية لتجاوز الإشكالات المذكورة، والتي على عكس المقاربة الفوقية الغير التشاركية التي كانت السبب الرئيسي في الإخفاقات التي كانت مصير عدد من برامج المخطط الاستعجالي، وهو ما سيسهم فيما نص عليه البرنامج الحكومي بخصوص إعادة الثقة في المدرسة العمومية والارتقاء بمضامينها الوطنية وإطلاق مدرسة التميز عبر تفعيل اللامركزية وترسيخ التعاقد بالمؤسسات التعليمية حول مشاريع قابلة للتقويم وتحسين حكامة تدبير القطاع مع ربط المسؤولية بالمحاسبة. سيد الرئيس، السيدة النائبة المحترمة، من فضلك إذا كان ممكن تكون في الوسط، هنا كاين مشكل ديال الصوت. ونظرا لما للمشاركة اللغوية من أهمية ليس فقط على مستوى النظام التعليمي والتربوي ودائما في سائر مجالات الحياة العامة، فإننا نتطلع أن تبادر الحكومة للمسارعة بتفعيل المقتضيات الدستورية المتعلقة بتفعيل الطبع الرسمي للأمازيغية وإحداث المجلس الوطني للغات والثقافات العربية وحماية وتنمية اللغتين العربية والأمازيغية، وإصدار القانون التنظيمي الخاص بذلك، متمنيين ألا تتكرر تجربة أكاديمية محمد السادس للغة العربية. وإننا في حزب العدالة والتنمية إذ نؤكد ضرورة رد الاعتبار للغة العربية كلغة للتدريس ولغة الحياة العامة، مؤكدين ضرورة إنهاء التمزق الذي يعيشه المتعلم بانتقاله إلى الجامعة. سيد الرئيس، ونسجل بارتياح قرار الوزارة الجريء لوزارتكم والقاضي بتفعيل القانون المنظم لتدريس أساتذة التعليم العمومي بالقطاع الخاص، القانون 0006، واقتراح تكوين لحاملي الشهادات والمعطلين بهدف تأهيلهم للتدريس بهذا القطاع. تخصيص الحكومة ما يناهز 42.37 مليار درهم لمواصلة المجهودات في مجال توسيع العرض المدرسي عبر مجموعة من الأوراش من بناء لمؤسسات ومدارس جماعتية.
ولتثمين هذه المجهودات نسجل بعض الملاحظات: أنه وبعدما تم ضبط وتوسيع العرض المدرسي نعتبر أننا مطالبين بوضع أجوبة ملحة عن سؤال الجودة داخل مدارسنا العمومية، اعتماد مقاربة تشاركية مع القطاع الخاص لوضع برنامج يهدف إلى تقويته وتحسين وضعية العاملين به لحماية حقوقهم وتشجيعهم على الانخراط الإيجابي في هذا القطاع الحيوي، حسن تدبير الزمن المدرسي وضرورة رفع القدرات البيداغوجية لرجال ونساء التعليم. في مجال التعليم العالي نسجل إصرار الوزارة الوصية على التصدي بحزم لكل الاختلالات التي يشكو منها القطاع من مثل الهدر والتبذير المالي وسوء التدبير الإداري وتطويق الريع العلمي. ورغم الانتقادات التي وجهت بها هذه الإجراءات وكذا الحزم في التعامل مع العنف الطلابي، رغم أن هذه الظاهرة تستوجب المقاربة الشمولية كما نؤكد على ذلك مرارا، تقدير الجهود المبذولة لمواجهة معضلة الاكتظاظ بتسخير كل الإمكانات المتاحة لدى الوزارة وقطاعات حكومية أخرى، وإذ نؤكد أن هذا الإشكال هو إرث ثقيل ورثته الحكومة الحالية. تثمين توجه الوزارة نحو إعادة الطالب إلى صلب الاهتمام ودائرة الضوء من خلال تحسين الخدمة الاجتماعية للطالب، وفي هذا الإطار كان الوفاء بالزيادة في المنحة ابتداء من الدخول المدرسي 2012-2013 وفي سابقة هي الأولى من نوعها، يمكن لكل طالب ممنوح أن يتسلم منحته في جميع الشبابيك الأوتوماتيكية عبر بطاقة بنكية اسمها منحتي. طبيعة الحال مع رفع عدد الممنوحين، الوفاء بالالتزام باتفاق 26 أبريل 2011 بالنسبة للأساتذة الباحثين وتسوية وضعيتهم الإدارية الجديدة وتبديد التخوف من تنصل الحكومة من التزامات حكومية سابقة. تثمين ما جاء في مشروع الميزانية 2013 من توسيع وإعادة تأهيل البنية التحتية القائمة ببناء 6 جامعات جديدة و24 مدرج، مما يضيف حوالي 16,000 مقعد بيداغوجي جديد. تفهم تأثير إشكالية الاكتظاظ على مضمون العرض التربوي ومدى تجديده، وإن كانت المسؤولية في هذا المضمار هي مسؤولية مشتركة بين جميع الفاعلين. ندعو الوزارة إلى اقتراح تكوينات رائدة بيلوت مدروسة بعناية ومستحضرة حاجيات المحيط والالتقاء مع السياسات القطاعية الأخرى، وإيجاد طرق مبدعة في تمويل هذه التكوينات. التنويه بالزيادة في ميزانية 2013 المخصصة للتعليم العالي بنسبة 9.75%، حيث وصلت إلى قيمتها إلى 60,585,000 درهم، استجابة لما عبر عنه النواب أثناء مناقشة الميزانية الفرعية. ملاحظة البطء الشديد في إعادة توجيه البحث العلمي وهيكلته رغم وفرة وتواتر التشريعات المنظمة طيلة العشرية الأخيرة، رغم جهود التنسيق بين مختلف المتداخلين. بالنسبة لوزارة الثقافة، نثمن مبادرة الوزارة المكلفة في تحسين الحكامة والتدبير من قبل مجموعة من الإجراءات العملية. نثمن روح التواصل والتشارك مع الهيئات النقابية الممثلة لقطاع الثقافة والفن ببلادنا. لا يسعنا في فريق العدالة والتنمية إلا أن نساند كل الإجراءات الشجاعة والجريئة التي قامت بها الوزارة لإصلاح هذا القطاع الواعد، وخاصة مجال الكتاب والمسرح والموسيقى
والفنون التشكيلية. نثمن استجابة الوزارة الشجاعة لمطالب المهنيين من أجل إصلاح منظومة الدعم المسرحي وجعلها أكثر شفافية ووضوح من حيث تكافؤ الفرص بين الفرق والشركات. كفيل هذا الإجراء بخلق آلية ناجعة لتتبع آثار الدعم والمحاسبة. نسجل بارتياح كبير مبادرة الوزارة الإيجابية لحل معضلة الاشتغال المهني للفنانين المغاربة والاهتمام بهم من حيث ظروف عملهم وتقنينها بمرسوم يعتمد على البطائق المهنية التي بواسطتها سيتم تنظيم السوق الفنية وحمايتها من العشوائية والزبونية، وفي ذلك تلبية لمقتضيات الدستور. كما أكدت على ذلك الرسالة السامية لصاحب الجلالة في المناظرة الوطنية الأخيرة للسينما، والتي أشارت بوضوح إلى ضرورة الاعتناء بالفنان المغربي وحماية كرامته المادية والمعنوية. ولا نغفل من إبداء بعض اقتراحاتنا التي نراها ستساهم في تطوير هذا القطاع، من قبيل إحداث توازن في الميزانية بين المجالات الكبرى التي تشرف عليها الوزارة: المعرفة، الفن والآثار، حيث نجد دائما أن ميزانية المعرفة تكون أقل بكثير من باقي الفصول، وهي وزارة تركز على الجانب المعرفي. إخراج الآثار من دائرة مسؤولية الوزارة تجنباً لإرهاق ميزانية محدودة جداً لقطاع مكلف جداً نظراً لكثرة الآثار وتدهور حالتها وشساعة مجالاتها: أسوار، قصور، قلاع، مباني، مما يرهق ميزانية هذه الوزارة دون أن تقوم بدورها الأساسي الأول، ألا وهو تنمية المعرفة وإشعاعها. نقترح التخطيط مستقبلا لهيكلة قطاع الآثار في هيئة مستقلة تماما، مندوبية سامية أو وكالة وطنية أو خواص أو وكالات سياحية، والبحث له خارج ميزانية الوزارة عن تمويل قوي في إطار شراكات قوية وفعالة كاليونسكو أو الإيسيسكو أو الاتحاد الأوروبي أو بعض المتاحف العالمية المهتمة بالمجال. استئناف مشروع النشر للمجموعات الكاملة للأدباء: شعر، قصة، مسرح، وتوسيعه ليشمل مجالات أخرى غير الأدب، مع استدراك الإقصاء الذي كان يطال بعض الأسماء لأسباب إيديولوجية أحيانا وسياسية أحيانا أخرى، ووضع معايير واضحة الاختيار. إرجاع مبدأ المجانية في الحصول على المجلات، عرض المنشورات للجمعية الثقافية والناشرين الصغار والمجلات والصحف المتعثرة. قطاع الاتصال: نسجل بارتياح كبير الحيوية والديناميكية الإيجابية التي تميز بها القطاع، حيث ضخت فيه روح جديدة بإطلاق عدة أوراش في زمن قياسي متوازية ومتزامنة فاقت 40 ورشا، عبرت عن الطموح الكبير للوزارة الوصية في إرساء منظومة إعلامية عصرية منفتحة معززة بذلك التنوع في إطار الوحدة الوطنية ومقوماتها، وتعتمد قواعد الحكامة الجيدة وتستجيب لانتظارات المغاربة وتسعى إلى تحقيق مصالحة المشاهد المغربي مع إعلامه العمومي. فكانت ثمرة مبكرة لهذا المجهود الجبار هو إخراج دفاتر التحملات للقطاع السمعي البصري إلى حيز الوجود بعد نشرها بالجريدة الرسمية مؤخرا بتاريخ 22 أكتوبر 2012، مع ما صحبها من نقاش وطني مثمر وفعال ساهمت فيه كافة الفعاليات المجتمعية، الأمر الذي لا يمكن إلا اعتباره إنجازاً متميزاً لحكومة وطنية منبثقة من صناديق الاقتراع تقودها أحزاب وطنية قوية وعريقة. نؤكد
أن نجاح تطبيق هذه الدفاتر وتفعيل مضامينها يبقى مسؤولية جميع العاملين بالقطاع وكافة المكونات السياسية والمجتمع المدني، واستمرار الرعاية الحكومية عموما والوزارة الوصية من خلال إرساء الحكامة الجيدة في تدبير الصفقات وتدبير الموارد البشرية، خصوصا فيما يخص إسناد المسؤوليات المركزية التي ظلت حكرا على أشخاص متحكمين داخل أجهزة الإعلام العمومي، وذلك بوضع مساطير واضحة شفافة لإسناد المسؤوليات وللترقي وتسوية الوضعية بهدف تشجيع الأطر والموظفين العاملين بهذا المجال لخلق ديناميكية تنافسية فيما بين شباب المغرب، مما سيفجر أكيد عندهم طاقة الإبداع والابتكار والتطوير. فسح المجال الشفافية في تدبير الدعم العمومي للإنتاج التلفزي، وندعوكم بهذا الخصوص لعقد مناظرة وطنية أو أيام دراسية هدفها التوافق حول جواب لسؤال كبير: عن أي إعلام نريد؟ نتوافق عليه بجواب بخطة وطنية لإصلاح إعلام هذا البلد. نحن في حزب العدالة والتنمية إذ نؤكد احترامنا للتنوع والتعدد شريطة احترام الذوق المغربي الأصيل واحترام العادات والتقاليد للدولة المغربية العريقة رغم اختلاف تصوراتنا سواء كنا مغاربة وتوجهاتنا، سواء كنا معارضة أو أغلبية، مؤكدين على التنوع الإيجابي الذي يحترم المبادئ الدستورية ومرجعية الشعب المغربي بكافة أطيافه. نسجل بارتياح الأصوات المعتبرة التي قطعتها الأوراش المفتوحة التي تهم الصحافة المكتوبة والإلكترونية والملكية الفكرية والتكوين والمجال السينمائي، وذلك وفق مقاربة تشاركية بعيدا عن كل إقصاء أو تميز. وفي هذا الإطار نتمن في حزب العدالة والتنمية تنظيم المناظرة الوطنية حول السينما، والتي تميزت بالرسالة الملكية القيمة في إطار رعايته السامية لهذا المجال، والتي تؤكد مرة أخرى موقف الوزارة الوصية الداعم والطموح لتطوير الفن السابع في إطار المقومات الوطنية. إننا نعتقد في حزب العدالة والتنمية أن قضية الإعلام قضية وطنية تسمو فوق الألوان السياسية والخلفيات الإيديولوجية. سيد الرئيس، نريد لهذه المحطة أن تكون محطة لتعزيز الثقة بين المواطنين والمؤسسات، نريدها محطة مصالحة وطنية مع العمل السياسي الجاد والنبيل، نريدها محطة للاستقرار السلمي والاجتماعي، نريدها محطة للقطيعة مع التحكم والمتحكمين، نريدها أن تكون المبادئ الدستورية هي الفيصل الوحيد والأوحد في كل قراراتنا وبرامجنا، وإننا لمتأكدون أن المستقبل سيكون أفضل بفضل هذه اللمسات الاجتماعية التي جاء بها مشروع قانون المالية من أجل تجديد الثقة واستعادة الأمل. هذا المشروع الذي يأتي كما نعلم جميعا في ظل سياق اقتصادي دولي متقلب وصعب تحيط به أزمة اقتصادية خانقة. رغم ذلك تمكنت الحكومة بكل مكوناتها من تدبير سنة اقتصادية استثنائية ساهم في تحكم وسيطرة واضحة على الوضع المالي للبلاد، مما أعطى دلالات ورسائل سياسية قوية التي يحملها هذا المشروع
مختزلة في عنوان كبير ووحيد، مشروع عودة الأمل واستعادة الثقة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا سيدة النائبة المحترمة.